السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم عمار Gaming. اليوم يا اخوان جايين نشرح لكم عن التحديث الجديد تبع ببجي موبايل. بالنسبة لببجي موبايل صار لها 8 سنوات، 8 سنوات ببجي يا اخوان. عندكم طلع شو تغير؟ طلعوا شو طلعوا؟ عناصر التحكم كل شيء تغير. طلعوا ما شاء الله، طلعوا يا اخوان، طلعوا الرسومات، طلعوا يا اخوان عناصر التحكم، طلعوا كيف صارت حساسية يا اخوان. بس ان شاء الله راح انزلكم كمان باذن الله راح شرح عن الحساسية، نضبط الحساسية. طلعوا بس يا اخوان بنصحكم نصيحة لوجه الله تعالى، خلي كل سلاح له اشي، كل سلاح عشان شو؟ عشان تعرف تلعب انت. النقطة هاي العناصر هاي طلعوا يا اخوان شو دائما هيك. طلعوا يا اخوان، طلعوا يا اخوان، طلعوا بالله عليكم، طلعوا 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 يا اخوان، طلعوا بالله عليكم. ببجي بسم الله ما شاء الله عليك يا ببجي، ما شاء الله عليك. طلع اللغة، خلوها اللغة العربية. اسمع اللي بيقول لك انجليزية والنت والتقطيع وإيش تردش عليه، خليها اللغة العربية، يعني ما يفيد اللغة العربية والانجليزية يعني شو هذا. بس وكان معكم عمار Gaming، لا تنسوا ال like والاشتراك، وان شاء الله باذن الله راح نوصل 200 متابع باذن الله. بس بدنا شوية دعمكم، حركة شوية، بس هذا بدي اياه منكم. والسلام عليكم، وان شاء الله باذن الله راح ننزلكم فيديو شرح عن الحساسية باذن الله في اقرب وقت. السلام عليكم.